السلام عليكم، Azul fellawen Matahallet, bonjour les amis, bonjour aux abonnés, bonjour aux personnes de passage qui regardent cette petite vidéo. J'espère que راكم ملاح, j'espère que عيدتوا مليح، عيدتوا بخير وعيدتوا كما يقول لكم dans la joie et la bonne humeur. Quoique malheureusement l'actualité qui nous concerne حنا الجزائريين ما راهيش مليحة 100% par rapport لخاوتنا الفلسطينيين. Donc on est de tout cœur avec eux. ربي يكون معاهم وربي يجيب الخير ان شاء الله وربي يجيب لهم النصر باذن الله. Donc اليوم la vidéo تاع اليوم je vais revenir sur toujours كيما يقول لكم mes deux sujets، نعاود نولي les deux sujets تاعي qui malheureusement، ماشي malheureusement، الحمد لله، il y a beaucoup de choses qui vont dans le bon sens. Il y a beaucoup de choses qui vont dans le bon sens. Néanmoins, il y a un peu d'inertie. بصح انا راني متفائل، je suis كيما يقول لكم optimiste ومتفائل باللي ان شاء الله les deux réclamations principales تاع القناه تاعنا والقناه تاعكم bien sûr vont être exaucées. C'est-à-dire l'arrêt تاع التجاره، المبادلات التجاريه، ولا on peut même pas les qualifier مبادلات تجاريه، parce que في الفيديو اللي جازت من قبل قلت لكم المروك ماشي client. وعلاه ماشي client؟ Parce que un client اللي تبيع له الامونياك 26% ارخص من ال marché وتعطي له الغاز bien sûr par l'effet du droit de passage l'équivalent تاع 150 مليون دولار حتى ل 200 مليون دولار، وين لحقت à une période وين كنا نبيعوا énormément de gaz وال prix كان طالع، وين ils ont empoché des 250 millions de dollars annuels. وكي يشري هذاك le surplus، le besoin تاعو في العام en entier، عام complet، le surplus كي يلحق ويهبل يلحق 50 مليون دولار، d'accord؟ À l'échelle d'une société comme Sonatrach، نعاود je répète encore parce que لازم تذكروا الناس، parce que الناس تنسى والناس ne font pas attention aux chiffres. انا نعطيكم الارقام. كي يهبلوا، c'est-à-dire شراو علينا الغاز au maximum، شراو علينا pour 50 millions de dollars، c'est-à-dire il y a des années وين كيما هذا العام مثلا بالك les recettes du surplus gazier ما يلحقوش même pas 20 مليون دولار، c'est-à-dire ماشي مشتري. وعلاه ماشي مشتري؟ Parce que الثمن العالمي، le prix des marchés spot, je ne parle pas des marchés contrats à terme ou le marché يعني تاع les contrats long terme, le marché spot، الجزائر تبيع للمروك وتبيع لتونس aussi، mais احنا المشكل تاعنا مع المروك، تبيع لهم 35% moins cher que le marché. Ça veut dire quoi؟ Ça veut dire لو كان المروكي، خمو غير 5 minutes نتوما مع راسكم وعقلكم، لو كان المروكي، الحكومه المروكيه شكوبيستانيه تاع محمد الشيشي لقات une autre alternative de prix، bien sûr هادي c'est compris، هادي ça se comprend. على كل حال ما كاش اللي يشري سلعه من عند الاخر محبه خاطر ولا نشري عليك سلعه parce que tu fais partie du monde musulman. في ال international business ما تكزيستيش هادي. هادي يعني je les blâme pas mais c'est une réalité. لو كان المروك لقى une autre alternative، لو كان مثلا je sais pas انايا comment vous dire، اسبانيا ولا طاليان تنتج الغاز، est-ce que يشري عليك الغاز دايا si tu le vendais au même prix que l'Espagne ou l'Italie ou la France؟ Non، يروح يشري على الاخرين، ما يشريش عليك. وعلاه يشري عليك؟ وعلاه يشري عليك؟ تبعوا les deux éléments، parce que tu le vends à moins 35%. هذه ما يقولوها لكمش، les contrats هذوك n'ont été jamais mis entre les mains ni de députés ولا ni de commission sénatoriale ولا ما كاش ولا لا عطاوها la presse ولا يعني c'est classifié autant que واحد الوقت autant que des documents بالك تاع les services secrets algériens. بالك c'est parce que على بالهم لو كان الشعب الجزائري يسمع بلي راك تمد 35% moins que le prix du marché للجيران السوء، الناس تهبل، الناس تهبل. هذا transparence هذه n'a pas été faite pendant très très longtemps. وعلى المروك يشري عليك؟ يشري عليك parce que تبيع له moins cher، ويشري عليك خاوتي parce que القادوس. ما عندهمش les infrastructures, ils n'ont pas de méthaniers, ما عندهمش méthaniers. تبعوا واش راهو يقولوا لكم la magnifique Algérie. ما عندهمش méthaniers. عندك انت tuyau جايز على بلادو، هو يبرونشي غير tuyau واحد اخر ويبخون. لو كان غدوه يولي يشري بال méthanier، واش يدير؟ يولي يشري le contenu ويكري le conteneur, c'est-à-dire يكري ال méthanier من عند une société transport ولا الشركه اذا تبيع له هذاك la société qui lui vend le gaz. كاين les grosses sociétés qui vendent le gaz، عندهم des sous-traitants، عندهم des méthaniers, c'est-à-dire un surcoût, c'est-à-dire يشري بال marché spot, le prix du marché plus le surcoût du transport. هذه النقطة ما تنساوهاش. لو كان يشري الغاز من عند بلاد اللي ما عندهاش des méthaniers، واش يدير؟ Il est obligé يروح عند un armateur ولا un affréteur هكذا international ويكري un méthanier باش يشارجي السلعه, c'est-à-dire ça a un coût de 10%, de 9 à 10% à peu près supplémentaire, parce que ما تنساوش les méthaniers, les moteurs تاعهم généralement 99% يمشيو ب le gaz transporté, c'est-à-dire les turbines اللي كاينين في les méthaniers fonctionnent du gaz, c'est-à-dire كاين un coût de transport plus le coût du carburant, c'est-à-dire حاجه كبيره. ولا يشري عليك المروكي، يشريك ماشي parce que يحبك ولا يحب الغاز الجزائري ولا نتوما خاوتو والخواويز ونحبوكم وحنا حباب، parce que عطيت له, tu lui as offert en 96، ماشي en 96، هي في ال 91، 90 91، المعاهده اللي دارت même قبل، يعني ال mémorandum هذاك تسينيا même قبل بين شادلي وبورقيبه à l'époque وحسن طز، سينيا معاهده لبناء المغرب الكبير والخواويزم. الناس يعني c'était كيما يقول لكم l'apogée du خواويزم تما كاع، c'était les bisounours، كاع نتحابوا، تبوسني ونبوسك وعنقني وانت خويا وانا خوك، وكاع مخبيين مواس وشواقر في دارهم، هذا ما كاش اللي يحب الاخر. C'était du نفاق، نفاق عيناني، parce que à travers l'histoire ما نعاودوش نوليو. على بالكم المراركه واش داروا لنا شحال من مره، à plusieurs reprises, l'avion des dirigeants algériens، مقالا 1، مقالا 2، حرب الرمال والخيانات يعني qui s'accumulent, l'enregistrement اللي عطاه حسن deux تاع la Ligue arabe اللي دارت في المروك للموساد، وكم على بالكم، يعني بلا ما si on commence à énumérer كيما يقول لكم كاع الخيانات الشكوبيستانيه ما فريناهاش، طابلو يولي كحل, d'accord? حنا ما يهمناش، حنا يهمنا سلعتنا تتباع moins cher للمروك وما عندهمش coût du transport, c'est-à-dire رابحه مليار pour cent. C'est pour ça que يدي عليك الغاز, d'accord خوتي? C'est pour ça que يدي عليك الغاز. النقطه الاولى. النقطه الثانيه، يعني اللي راني نحارب فيها معاكم في القناه هذه، هي العمال الغير الشرعيين, je précise الغير الشرعيين. انا اذا les autorités algériennes، الدوله الجزائريه، مصالح الامن الجزائريه ولا شركه جزائريه قبلت تخدم un patron algérien، قبل يخدم مروكي ويدير له contrat ويدير له résidence، و les services de sécurité ont épluché son dossier و acceptاو، انا وشكون انايا؟ C'est pas à moi de décider est-ce qu'il est apte ولا عنده الحق يعيش في الجزائر. Y a pas de problème. كيما قلت لكم شحال مره، كاين جزائريين عايشين في المروك، بصح نتحدى، نزيد je lance un défi للشكوبيستانيين المطبعين الخيزوستانيين من دياسبورا وهبط، يوري لي chantier في المروك ولا جزائريين خدامين في الكحل. المخنز ما يخليكش تخدم ولا تعيش 24 ساعه. Tu ponctionnes, tu t'infiltres dans leur système économique، يعني تمتص، ما تخلص charges، ما تخلص TVA، ما تخلص والو، ما تكوتيزي retraite وتخدم في بلادهم، ما يقبلها لكش، ما يقبلها لكش. الجزائريين راهم عايشين عندكم، رضا الطلياني وهذوك الجماعه هذوك c'est des millionnaires، الناس صدموا بدراهمهم. Les autres Algériens اللي تزوجوا داهم السليب خدامين carte de résident، هذاك يوميات جزائري في المغرب راهم عامرين يوتيوب، هذوك c'est des résidents، عنده résidence. انا à partir du moment عندك résidence ما عندكش مشكل معايا. الحكومة الجزائرية قبلت، السلطات الجزائرية قبلت، les services de sécurité algériens قبل ما يعطوك une résidence يديروا une enquête poussée و ils demandent un fichier à ton consulat، c'est-à-dire على بالهم بلي انسان casier فارغ، ما tu n'es pas connu par les services، يعرفوا la résidence تاعك، اصلك وفصلك، qu'est-ce que tu fous، واش راك دير في الجزائر. اذا autorisa والله يسهل. انا ماشي خدمتي، انا خدمتي c'est donner l'alerte. عدد مهول، رقم مهول، malgré qu'il a baissé comme en 2011 2012، 700 ألف، plus d'un demi million يا خاوتي. وشنو هذا؟ خدامين غير شرعيين، وشنو هذا؟ كيفاش ما تهبلش؟ كيفاش نهضروا développement؟ Comment on peut parler développement؟ Comment on peut parler amélioration؟ Comment on peut parler كيما يقول لكم construction وانتايا المنتوجات تاعك الكهرباء، الامونياك والغاز والخدامين باطل à des prix défiant toute concurrence، وعندك 700 الف عندك ما يخلصوا والو، يبدلوا العملة ويروحوا. 700 الف لو كان كل شهر يبدلوا كما يقول لكم 1 اورو تولي 700 الف اورو، راهي ملايين الدولارات. ولا j'avais fait un calcul ولا تشفاو، قلت لكم l'équivalent تاع 12 millions de dollars تروح annuellement من marché noir algérien. كاين اللي يقولوا لي oui شكوبيستانيين، oui vous les، حنا رانا في بلادنا نخراو وين نحبوا. تبان لي انا نبدل marché noir وننهب بلادي تسالني، انا جزائري، اذا كاين قانون يعاقبني ويدخلني الحبس ولا نحصل انا والقانون تاعي، ما نقبلكش نتايا جاري تجي تخرا في ال jardin تاعي. تحب تبدل، تحب دير اشياء من القبيل، ديرهم في بلادك. Parce que ما تنساوش، نتحدى الجزائري كي خلاص الكورونا يروح للمروك وبدل برا، تشوف اذا مروكي قبل يبدل لك برا. على بالكم واش يدير له محمد 6؟ على بالكم واش يدير له ولا ما على بالكمش؟ القرعة bottles والحبس. ما كاش، ما عندكش الحق تتخيل توشي العملة تاعهم، la monnaie تاعهم، ولا توشي l'économie تاعهم يا ولو كان بشبر. حنا عندنا سايبه خاوتي. Et je suis persuadé que ça va changer dans le futur. بصح pour l'instant, today, مازلنا بالخدامين غير شرعيين. La preuve، مازالهم يديروا فيديوهات، يوميات مغربي في الجزائر، فريح اسماعيل مازالوا يسيركولي ويهضر ودير السياسه، دير السياسة يا ناس. تقول له الناس اللي يهضر لي على الخواويزم، داير قلت لكم la caricature de تبون نهار اللي قناة النهار، la chaîne النهار في le guignol هذاك تاع ميمي شيشي، دار تبون لابس روبا وتيتين في فمو ومازالوا يسيركولي في بوزريعه. واش راهي دير سلطات؟ واش راهي دير سلطات؟ جزائريين، جزائريين، واحد داير طابله تاع دخان تاع كاوكاو ولا جبد اعلام، قعروهم، رفدوهم. هذا سبكم ال président وصوروا بشكل دمية وانتم على هبال، normal، هاي تبان لكم normal. Donc y a un problème، y a beaucoup de problèmes à résoudre قبل ما تبني. انا نقولها ونعاود نقولها في القناة هذه، n'en déplaise à certains، كاين des youtubeurs algériens راهم يديروا واحد اللي يديروا des lives يعني fleuve، يهضروا بناء وندير. قبل ما تبني نقي نقي باش تشوف، pour voir plus clair وين راك تبني، باش يبانوا لك العيوب. Tu donnes un coup de balai، tu nettoies وبدا تخدم. الخدام، le bon ouvrier travaille dans un environnement propre، ما تخدمش في الوسخ. نقي، tu veux retaper une maison، كسر، نقي، جبد كاع الزبل، tu le mets dans une benne و tu commences à retaper. بدا تصبغ، تعاود ال carrelage واشياء من القبيل. البناء يندار le nettoyage، c'est ce qui est en train de faire، ou si ce n'est en moindre يعني mesure تبون. وبدا الحمد لله يا ربي، كما قلت لكم في الفيديو هذيك، راهي يعني كما يقول لكم l'initiative اللي دارها تاع l'arrêt تاع la collaboration تاع les sociétés privées et publiques algériennes d'intérêt public، je précise، c'est-à-dire تقديم المصالح والخدمات، il les a sommés، قال لهم نعطي لكم 10 ايام، حبسوا العمالة ولا collaboration مع الشركات الشكوبيستانيه. Justement هذا هو ال sujet تاعنا اليوم. نعاودو نوليو وعلاه او دياسبو نبيله، دياسبو زي خرا نبيلة دار فيديو. داروا فيديو حبابنا، داروا فيديو. واش يقول في الفيديو هذيك؟ قال لك oui، الرئيس تبون راهو زعما حبس des sociétés marocaines كانوا يبيعوا زعما des logiciels، des services، وحبس l'ex-représentant تاع le groupe Macif، le groupe français Macif اللي في الجزائر داروا لنا، imaginez في الجزائر كيما le groupe Accor. ما تطولوش وتسمعوا بها واش قلت لكم في ال groupe Accor. Groupe Accor في الجزائر، les hôtels Accor كاع تاع le groupe Accor اللي من بينهم les Ibis و Novotel واشياء من هذا القبيل. Le groupe Accor عنده خدامين ومسيرين مراركه يخدموا في الجزائر ليومنا هذا. وما نقول لكمش Sonatrach parce que كنقول لكم تزيدوا نزيد نمرضكم. كما قال لي واحد: tu dis des choses sensibles. Faut dire les choses sensibles. انايا هاد la décision de Tebboune، je ne dis pas que je suis l'instigateur، بصح je peux vous assurer que j'ai contribué. طالبتهم ب les mails، طالبت قسامهم ب les mails، vous pouvez pas vous imaginer. بعت deux courriers وواحد sept mails Sonatrach. مرتهم ministère de l'Intérieur، بعت له des mails وبعت لهم des courriers. راني مهبلهم. الفيديوهات الحمد لله في القناة عندنا 1 مليون 300 000 vues، c'est-à-dire quelque part، à un moment donné، avec toutes les vidéos اللي درتهم على les deux sujets هادو، الغاز والخدامين الغير شرعيين، سمع مسؤول قال: يا جماعه، الجزائريين راهم بالالاف ينددوا ما قابلينش. Donc on a contribué à cette décision bénéfique pour notre pays. هذه ديروها مليح في بالكم. اللي يقول لك لا لا، يروح يشوف الارقام في القناة تاعو ويفهم. Donc on a contribué et je suis fier d'avoir contribué. نعاود نولي لل sujet تاعنا. Donc le groupe Macif عنده une filiale في الجزائر. انا حندير لكم، ما نقولكمش الاسماوات تاع les personnes و les dirigeants وشكون signa معاهم، بصح نعطي لكم les organisations وندير لكم le lien. خلوا لي le temps نكمل الفيديو، نبوستي la vidéo. Vous revenez vers cette vidéo un petit peu plus tard، تلقاو le lien تاع l'APS، l'agence presse service algérienne، c'est-à-dire وكالة الانباء الجزائريه، ماشي جبتها من راسي، d'accord، qui nous annonçait باللي l'union تاع une des fédérations تاع ال patronat algérien، l'UNPE، الله اعلم، سينيات mémorandum تاع تعاقد وتفاهم pour des assurances تاع des centaines de sociétés algériennes مع هاد la filiale تاع la Macif. وشكون على راسها؟ راسها شكوبيستاني. وهاد شكوبيستاني عنده كيما يقول لكم des affaires de mœurs مع واحد الكحلوشه في افريقيا ولا bon كي كان في ال groupe AXA. نخليكم تبحثوا وحدكم، ما ندخلش في هاد le délire. في المقال تلقاو اسمه، vous prenez son nom، vous le tapez sur Google، تلقاو المقالات اللي تهضر على le sujet هذا تاع سليب. D'accord حبابنا؟ Donc شكوبيستاني دياسبورا قال لك: non، les Algériens ne sont pas compétents. ايا les Algériens ne sont pas compétents. يا حيوان بشري، يا بغل، يا حيوان بشري، est-ce que tu savais يا حيوان باللي le numéro 2 تاع le groupe AXA اللي هو كبر من ال Macif، واحد الوقت كان جزائري وراهو دركاتيك dirigeant تاع une des plus grosses assurances في العالم في la City؟ نعرف انايا بزاف وبزاف وبزاف جزائريين، des directeurs de banque، des directeurs، الناس يعني d'une compétence extrême. عندنا اساتذة يقريو في سويسرا هنايا l'assurance وال bancaire في الجامعات. كيفاش تقول les Algériens ne sont pas compétents؟ داروه لتما parce que كاين عماله. Et tout doucement نفهمكم وين راهي العماله. Donc le président تاع l'UNPE هادية، une des unions patronales algériennes، سينيا مع هذا المروكي هذايا، سينيا معاه معاهده. ومن بين les prestations، نخليكم تقراو كاع l'article، كاين شركات جزائرية من بينها des filiales تاع Sonelgaz، Sonatrach، assurées، وعندهم كاع le vivier والاسماوات و les prestations و les sommes allouées aux prestations du matériel، c'est-à-dire مسؤولين matériel ou l'humain. تاع الشركات sensibles algériennes. ونزيد لكم l'assurance, une partie تاع l'assurance تاع ال ministère de l'Intérieur الجزائري كانت assurée par le groupe Mafisif. هذا le groupe اسمه امانه واقيلا، والله اذا ما خفتش نكذب. المهم، tout est dans l'article, c'est-à-dire ils assuraient des choses sensibles بالاسماوات و la fonction و les comptes و tout ce qui، كيما يقول لكم، tout ce qui، على بالكم كاين une loi خرجت يعني qui autorisait le bancaire و l'assurance. في الجزائر حنا كانوا séparés واحد الوقت، كان يعني le secteur bancaire و le secteur assurance, ils étaient séparés. جات une loi، لو كان يلقاني كيف كيف يكفيني الوقت باش ندير لكم le lien، وين elle a autorisé les deux, c'est-à-dire un banquier pouvait faire de l'assurance. Donc le groupe هذا امانه، filiale Macif شادها سكوبيستاني، assurait des filières تاع سوناتراك، سونالغاز، des filières، ماشي des filières, des services entiers. ما نقولكمش واش من مصلحه pour ne pas mélanger les pinceaux. من ال ministère de l'Intérieur، وزاره الداخليه، ما نقولكمش est-ce que حمايه مدنيه، شرطه ولا، ما نقولكمش. يعني les assurances complémentaires تاعهم واشياء من هذا القبيل كانوا assurés مع هذا المروكي. هذا عنده كاع الاسماوات تاع الضباط وتشكوبي تاع هاد la، كيما يقول لكم، l'organisme. Donc خاوتي، c'est grave. Diaspora قال لك non. يعني وين راهي العماله؟ وين راهي la collaboration؟ وانتم الجزائريين ما حابين، non، ماشي ما حابينكمش. Ça devient sensible, extrêmement sensible. في المروك لو كان تجي درك هاتيك la CAR ولا تجي une société d'assurance algérienne تحوس t'assurer في Lomé ولا t'assurer، مانيش عارف انا، l'office chérifien تاع المقارون، ما يقبلوش، ما يقبلوش. وهذه مقبوله، هذه مقبوله خوتي، pas de problème. انا يعني من كيما يقول لكم، je suis adepte et je suis يعني كيما يقول لكم en total accord avec la réciprocité. ما كان حتى مشكل. انا شكوبيستاني واحد الوقت قلت لهم اذا حنا حاوزنا الغير شرعيين، اذا عندكم ردوهم لنا، نديروا صلح الحديبيه. اذا حبسنا لكم حاجه حبسونا l'autre côté. واش تقدر تحبس؟ اذا عندك حاجه تبعتها لي حبسها. منار سليبي اللي يهضر والدياسبورا والجماعه هادو، قلت لهم اذا راكم رجال ديروا des pétitions، ديروا des manifestations وبعثوا des courriers لل ministère تاعكم، قولوا له اقطع العلاقات مع الجزائر، ترونديو لي واحد ال service، ديروا لي اكبر فرحه واكبر هديه للشعب الجزائري، تروندوا لنا service. Donc allez-y, foncez, faites. اذا راكم شايفين شركات جزائريه تخدم عندكم dans des secteurs sensibles, c'est-à-dire هذه ماهيش t'assurer immeuble، هاي t'assurer بنادم، c'est-à-dire عندها الاسم تاع الانسان، l'adresse تاعو، la fonction تاعو، شحال يخلص، parce que tu déduis يا حيوان بشري اللي ما قريتش par la prestation ولا من son rang, est-ce qu'il est cadre ولا، هاي la tranche de salaire تاعو، مرتو، ولادو لداخل، la complémentaire تاع سنانو، تاع رجليه، la complémentaire retraite. Donc هاد la société هاديه، la filiale تاع la Macif، كانوا عندها des données sensibles نتاع اللي مسينيا هاد l'UNPE، مسينيا معاهم accord. هاد l'UNPE فيها مئات الشركات الخاصه plus la CAR والاخرى بال logiciel هذاك والعماله كانت m'assurée des organismes d'État، مثلا le secteur de la santé. Le secteur de la santé كان مجري بهذا ال logiciel, le secteur bancaire algérien, c'est-à-dire des données تاع des millions d'Algériens عندهم tout simplement. و la preuve باللي كذابين ومنافقين وما قارينش، ومن بينهم الحيوان البشري نبيل عين باستيان، قال لك comment on peut زعما le savoir؟ يا حيوان، في l'assurance هذه تاع امانه مثلا، filiale de la Macif، كاين des formulaires de demande en ligne, c'est-à-dire chaque client عنده un login وعنده un code يدخل، ces données sont en ligne, certes cryptées par le site، بصح sous domination شكوبيستاني، parce que المعلم شكوبيستاني. و la filière تاع امانه افريقيا جايه في المروك. Donc عندكم المعلومات تاع مئات الملايين، ماشي مئات الملايين، استغفر الله يا ربي، مئات الالاف الجزائريين. وما نقبلوهاش. انا ما نقبلكش تعرف l'état civil تاعي وراستي وفصلي واصلي، عندك ال S12 تاعي، ما نقبلهاش. الجزائري يخرج الخارج يروح يجيب l'attestation d'assurance، هذاك l'assureur تاعو على بالو بلا خارج الخارج ورايح حتى ل date ومنا، c'est-à-dire même التحركات تاع بعض المسؤولين الجزائريين كانوا على بالهم بهم. Donc كيفاش ما تهبلش؟ كيفاش ما تهبلش؟ قال لي واحد tu donnes des données sensibles، قال لي c'est pour ça que في القنوات الجزائريه، قال لي en fait tu es devenu زعما persona non grata، ما يحبوكش، parce que اللي يقول الحق est-ce que تحبوه؟ ما تحبوش، تحبوا الكذاب. نقدر انايا، قلتها لكم plusieurs fois، les abonnés peuvent attester، نقدر ندير لكم قناة نضرب نهار كامل وانا نحلها لكم، نقول لكم وانتم الشعب المغوار وحنا on est les meilleurs، ونجبد لكم que les bons côtés، du côté industriel، du côté économique، que les bons côtés، les projets، تقولوا بلي رانا خلاص، y a pas de problème. Non، faut faire face aux problèmes. C'est-à-dire même حنا اذا الجيل تاعنا اللي رانا عايشين اليوم ورانا ناشطين في وسائل التواصل الاجتماعي، on est confronté à ces problèmes، c'est-à-dire on va pas gagner quelque chose. بصح اللي يجوا مورانا كي نقيو لهم البلاد من الشكوبيستانيين والعماله ونقيو لهم البلاد من هاد الخيانة كيما راهو يدير ال président تبون، وحنا on est contributeurs، 3 سنين تاع حرب ضد الخدامين وضد الغاز، هادي personne ne peut dire le contraire، on est parmi les précurseurs. كاين واحد ولا زوج قنوات جزائرية اللي بدات تهضر على هاد ال sujet قبلنا، بصح on est les précurseurs. حنا اللي لحقنا 1 million presque 400 mille vues، 1 مليون 400 mille vues في القناة تاعنا، وال sujet هذا on a prouvé par des actions باللي رانا contre. Donc خاوتي، لازم الانسان يشوف الحقيقة en face، لازم يشوف les défauts تاعو و qu'est-ce qui ne va pas. Donc نتايا ديماريت كروستك، داروا لك sabot و tu persistes، tu accélères وتجوز la vitesse وتحب تفورسي، وانت على بالك بلي داروا لك sabot، بصح tu ne veux pas y croire. حل الباب تاع طوموبيل و va constater وين راه ال problème. قال effectivement داروا لي sabot، نخلص l'amende، يجيو le service هذاك، يعني اللي يخدم في هذيك المصلحه، ينحيو لي sabot pour je puisse avancer. حنا على بالنا بلي كاين sabot واسمه المروك لاصق فينا، بصح on fait mine de ne pas vouloir le voir. لا non معليش، ومن بعد هذيك on verra après، ولا on va délester ça، نخليوها للاجيال القادمين هما يشوفوا. لا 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 لا، واش راك دير تبون حاجة مليحة exceptionnelle وتشوفوا الثمار تاعها. يجي نهار تفكروا واش راني نقول لكم، يجي نهار وين تقولوا والله غير كان عنده الحق، كان عنده الحق 10 مليار pour cent. Quoique ما رانيش نبي ولا رسول، نغلط وغلط وصرات لي des fois وين غلط، مانيش محصوم من الخطا، mais ولكن يجي نهار وين تقولوا effectivement il avait raison، tout ce qu'il disait il avait raison. والقناة تاعنا ناخذ لكم تحبس الهضرة على المراريك وشكوبيستانيين من السليبي ودياسبورا كاع، يعني c'est-à-dire نولي نيماجيني en fait الحدود الغربية الجزائرية شغل كاين l'océan ملهي، كاين البحر، ما كاينش بلاد. نهار اللي يحبس الغاز، التبادل الطاقوي الكهربائي، ويحبس l'ammoniac ويرجعوا الخدامين لبلادهم وتحبس كاع المعالقات كيما هو يدير président تبون، اللي يكمل معاهم تبون. نولي نهضر في القناة هذه ونهضر que les belles choses، que les belles choses، parce que je suis persuadé بلي c'est un levier principal pour que les belles choses arrivent ان شاء الله. Donc خاوتي دخلوها مليح في بالكم، le combat continue، le combat continue contre الخزوستانيين المطبعين، واللي زادوا d'autant plus جابوا لنا الصهاينة الحدودين، c'est-à-dire دركاتيك ça va aller crescendo. وعلاه تبون a tiré je pense la sonnette d'alarme كي ندير لكم هذاك l'article تاع وكالة الانباء ال officielle اللي فرحانين، قال لك باللي هذاك المروكي المقاروني ال quelque chose، je vous laisserai découvrir son nom، مع الجزائري تاع l'UNPE هذيك l'union تاع ال patronat هذيك، سينيو mémorandum d'assurance و complément. فرحان هذاك اللي كتب المقال تاع l'APS، وجديده، مقال جديد 2020، جونفي 2020. Donc تبون كي لحقوا الخبر قال voilà voilà voilà، كاين اشياء اللي ما نعرفوهاش derrière باش جبد la chasse d'eau هكذا directement، c'est qu'il y a eu. quelque chose ولا un événement très très marquant. حنا malheureusement des fois on réagit كي قابلك الحيط. Mais bon, il est jamais trop tard pour bien faire. نشكر رئيس تبون ونشكركم على votre persévérance في القناة هذه et on a contribué quelque part, je peux vous l'assurer, à ce changement et à cette redirection. السلام عليكم.